wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bienvenue sur ma chaîne Ahmed Pro. Donc, في هذه الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نصاوب واحد l'application très simple في الفيجوال بازيك. Donc Visual Basic 6. D'accord. Donc غادي نلونسي الفيجوال بازيك. هنا كندير ouvrir. Donc par défaut راه كيسيليكسيوني existant وكدير ouvrir. انت غدير directement ouvrir. D'accord. Donc sur هاد la fenêtre, donc هنا فين غنصاوب la forme ديالي ولا l'application. Donc عندنا واحد لا فورم غادي نزيد في لارجور ديالها وفي لاوتور ديالها. داكوغ لا سوغي حتى كندوز بالفلاش كليك ريستي فونسي غليسي نحاول نزيد في لارجور ونزيد حتى في لاوتور. تري بيان. دونك غنصاوبو واحد لا زون دو تكست هنا الفوق اون زون دو تكست. دونك ناخدو من لا باغ دي زوتي. عندنا لا باغ دي زوتي هنايا غناخدو لوتي تكست بوكس ا بي تكست بوكس. غادي نكليك عليها وغنجي نرسم واحد لا زون دو تكست هنايا بلا سوغي بيان سور. فوالا. دونك هنا غوماركي بأنه كيكتب ليا تكست 1. أنا نورمالمون هاد لا زون تكست خصها تكون فيد. دونك ألوغ كتجيو دابا لا فenêtre ديال لي بروبريتي à droite de votre écran. La fenêtre ديال لي بروبريتي. دونك لي بروبريتي sont classées en ordre alphabétique. غنقلبو على التي في لي بروبريتي تقلبو على التي. فوالا en bas de la fenêtre وغتحيدو هاد غتقلبو على التكست غتاخدو لا بروبريتي تكست وغتمسحو هاد لو تيتر اللي مكتوب عليه غديرو ليه effacer. فوالا دونك لا زون دو تكست maintenant elle est vide. Très bien. غنصاوبو واحد 3 بوطون دو كوموند ولا كوموند بوطون. غناخدو بوطون دو كوموند من هنايا. فوالا هذا هو الوتي اللي غنخدمو به كوموند بوطون. غنكليك عليه وغنجي غنرسم بوطون وحده. داكوغ. دونك أنا باش نربح الوقت حيت نورمالمون خصني ندير 3 بوطون غنبقى نصاوب ليهم في لا طاي ديال التكست في الستيل ديالو. دونك دو بريفيرونس أنا نصاوب بوطون وحده ونجي نخدم عليها أنا في لي بروبريتي عاد باش ندير ليها كوبيي كولي وغنبدل غير لو تكست. دونك ألوغ غنجي دابور لو تيتر غادي نبدلو. مكتوب عندنا كوموند 1 جو في شونجي لو تيتر. غنمشي نقلب على بروبريتي كابشن. كابشن داكوغ. غنبدلو كوموند 1 غنحيدوها وغنكتبو له ميساج حنا بغيناه يتكتب لنا في هذيك لو بوطون. غنكتبو بونجور. فوالا. دونك غادي نجيو نهبطو نخدمو شويه على الستيل ديال التكست. نديرو غران نكبرو لا طاي ديالو شويه ونبدلو لا بوليس ديالو. دونك غنتقلبو على بروبريتي فونت. فوالا فونت. غنكليك على لي 3 بوين هنايا في هاد لا بواط دو ديالوغ. جو في شونجي لو ستيل اون غرا. La taille, donc, par exemple, 15 points. Et le style, ou bien la police, donc, on a par exemple le style là, on va valider. Très bien. Donc, le bouton d'IA Wajda, on dit la copier-coller. Donc, soit que dire le bouton droit de la souris, bouton droit, on a copier, ou là que dire le raccourci clavier, que dire CTRL C. CTRL C. On a copier, ou bien que dire coller, il y a bouton droit, coller, ou là que dire CTRL V. Donc, CTRL C pour copier, CTRL V pour pardon, coller. Donc, on dit coller. هنا درت ولا نو غادي يعطيني اللي درت ما كاينش مشكل. غنحاول نديبلاسي هاد البوطون هنايا. نحاول نقاد هادشي بشويه ليا. فوالا. تري بيان. وعاد ثاني غندير كونترول في ولا غندير كولي. تروازيام بوطون حتى هي كولي. هنا غندير نو وغادي نجيب لو بوطون ديالي هنايا. غنبدلو لو تيتر ولا لو تكست اللي عندنا هنايا. دونك هاد لو بوطون غادي غنديرو فيها بونسوار. غنقلب على لا بروبريتي كابشن. فوالا غنبدلها غندير بونسوار. وهنا غندير كيتي. دونك توجور في لا بروبريتي كابشن كما قلنا كنكتبو كيتي. تري بيان. دونك هنا ربحت الوقت يعني ما درتش مابقيتش اشاك فوا كنعاود نرسم لو بوطون نمشي نبدل الكابشن ديالها ونبدل لها كولور نبدل لها تايب دو ستيل. دونك انا ملي كندير غير بوطون وحده كنخدم عليها وندير لها كوبي كولي كنبقى نشونجي غير لو تكست وبيان هاد لو تيتر هذا. داكوغ. دونك حنا شنو مطلوب منا في هاد ليكزيرسيس ولا هاد لابليكاسيون. بغيت انا نورمالمون ملي نكليكي على هاد لو بوطون يكتب ليا لو ميساج بونجور. ملي نكليك على هادي يكتب ليا هنا بونسوار. وملي نكليكي على كيتي كيخرج ليا من لا فenêtre. داكوغ. كيسد هاد لا فenêtre هادي. Donc je vais exécuter le programme en cliquant sur la flèche bleue, exécuter, sinon en cliquant sur le clavier de les touches de fonction F9, la touche de fonction F9. Donc on clique à exécuter. Bien sûr, on a pas le programme ديالنا يعني واخا نكليك على bonjour ولا نكليك على bonsoir ما غادي حتى شي حاجه حيت باقي ما بروغراميناش هاد لي بوطون هادو. داكوغ. مي هذه هي لا فenêtre ديالنا وهذه هي لابليكاسيون ديالنا. الوغ نرجعوا نبروغراميو هاد لي بوطون هادو. دونك انا بغيت نورمالمون ملي نكليك على هادي يكتب ليها بونجور. دونك لو كود ديالي غادي نابليكي على هاد لو بوطون هادي.
غنجي غندير ليها double click كنخرج في هاد لا فenêtre هنا فين كنكتب الكود ديالي. شنو مطلوب مني في الكود أنا حنا اش بغينا ملي نكليكي على هاد هنا يكتب ليا لو ميساج بونجور. دونك هذا سميت هادي باش كنعرف السمية ديالها غنقلب على في لا بروبرتي نجي الفوق غنلقى name داكوغ شتوها سميتها text 1 هاد اللون وكنحتاجو في الكود ديالي، يعني أنت غتقول لي أنا بغيت ملي نكليكي هنا غتمشي لهاد اللي سميتها text 1 وتكتب فيها بونجور. دونك في الكود غنجي غنقول ليه هنا text 1 text 1 دونك text 1 راه هي هاد لا زون دو text هي هاد text box égal اش كتساوي؟ كتساوي ليا الميساج اللي بغيت أنا، اش بغيت أنا يكتب ليا بغيتو يدير بونجور دونك غندير entre guillemets بونجور دونك يكتب ليا لو ميساج بونجور. شوف دونك الكود ديالنا ما صعيبش ساهل دونك كتكتب لي text 1 égal بونجور يعني ملي نكليكي هنايا هاد لا زون دو text كتساوي بونجور. جو في exécuter غنشوف واش غيعطيني ولا ما يعطينيش. فوالا une fois je clique sur bonjour لاحظوا معايا كيكتب ليا لو ميساج بونجور. نفس الخدمة غنديروها على دوزيام بوطون حتى هي غنجي غندير لها كوا غندير double click دونك جو في double cliquer على لو بوطون bonsoir وغنكتب لو كود ديالي اللي هو text 1 égal entre guillemets bonsoir. Très bien. Je ferme, j'exécute. Voilà, donc je clique sur le bouton bonjour qui explique bonjour et je clique sur bonsoir. Voilà qui explique bonsoir. D'accord, maintenant le bouton quitter. Donc normalement quitter, donc le code ديالها شنو هو؟ très très simple. Je clique sur end, fin, end, donc END. Voilà, je vais exécuter le programme. Bonjour, bonsoir. وملي كندير كيتي كيسد ليا لا فenêtre كيرجعني الفيزيال basique. D'accord? Donc, on va essayer de modifier le texte هنايا وبلا هاد la zone de texte, c'est-à-dire غنشونجي la couleur de fond ديالها وحتى لو texte اللي كتكتب ليا هنا هذاك bonjour ولا bonsoir نحاول نكبر شوية لو texte ونديروه في l'alignement centré. Donc pour changer les propriétés ديال واحد l'outil, il faut d'abord le sélectionner. Donc نسيليكسيوني هاد la zone de texte وكنجي هنا فوق في les propriétés غنقلبو على alignement كما قلنا les propriétés sont classées en ordre alphabétique. Donc A في le début فوق en haut d'accord غنقلبو هنايا على alignement غنكليك هنا غنلقى 3 options ولا 3 possibilités. عندي left اللي هي gauche عندي right اللي هي à droite d'accord وعندي center يعني centré. دونك أنا اش باغي centré غناخد center d'accord. غنجي la couleur كناخد back color دونك غنكليك هنايا le fond ديالها d'accord هذه كتعني le fond غناخد une couleur je sais pas par exemple bleu. Très bien. ولا taille du texte راه قلنا كنخدموها كما شفنا في لي بوطون دونك خدمناها في la property font. دونك غنجي هنا la property font غنكليكي على لي 3 points في هاد la boîte de dialogue je vais choisir un style par exemple gras. Je vais modifier la police. Je sais pas ناخدو par exemple un style Arial وهنا في la taille je vais par exemple une taille de par exemple choisir 24 points. Très bien. OK. Pour la couleur du texte, donc par défaut, la couleur est noire. Mais si vous voulez la changer, donc vous pouvez cliquer sur Far Color. Far Color, vous pouvez changer la couleur. Je vais par exemple choisir la couleur blanche. Très bien. Donc je vais exécuter maintenant le programme ديالي نشوف هاد les modifications اللي درنا. Donc غنكليك على bonjour وماركي بان لو تكست ديالي تبدل ولا سانتر. لا طاي ديالو اللي اختارينا حنا 24 بوان ولا couleur درنا la couleur blanche. Je vais cliquer sur bonsoir. La même chose et je clique sur quitter pour fermer la fenêtre.